بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع اختبار شامل لسنة أولى ثانوي مع الجزء الثالث. السؤال يقول: انقل ثم أتمم الجدول التالي مع توضيح الطريقة المتبعة. الحصر، المجال، المسافة، القيمة المطلقة. للتوضيح، وش معنى الحصر؟ بمعنى هنا أكتب إكس محصورة بين A و B. كتابة المجال معروفة، إكس ينتمي على حساب واش كاتب مثلا هنا. إذا كان عندك تساوي اكتب لنا هنا المجال مغلق، إكس ينتمي إلى A B. داكور. كنت عند هنا ما كانش مساواة، تفتح المجال تاعك. هنا كتابة المسافة تكتب على الشكل التالي: دي إكس فاصلة منقوطة سي أقل تساوي ماذا؟ R. سي داخل الأقواس و R خارج الأقواس. القيمة المطلقة حذاري عكس سي. القيمة المطلقة إكس ناقص سي أقل أو تساوي ماذا؟ R. وقلنا جمع المساواة هذه يتبع هذا هاك. داكور. دونك هنا مدو لنا 4 أسطر، تمرين هذا عليه 6 نقاط، كل عام يطيح، ودرت عليه فيديو ديجا من قبل، قلنا سميناه فرض جميع الثانويات وطاح لكم الحمد لله. هنا الحصر، مدلك الحصر إكس محصورة بين ناقص 1 و 5. قالك املأ الفراغات، عطانا الكتابة تاع المجال تاع المسافة تاع القيمة المطلقة. في السطر الثاني مدلك المجال، ويقول لك قال لي الحصر المسافة قيمة مطلقة. في السطر الثالث مدلك المسافة ها، وقال لك قال لي قيمة مطلقة مجال حصر. وختاما هنا في السطر الأخير مدلنا القيمة المطلقة وطلب لنا المسافة والمجال والحصر. يعني باختصار شديد في كل سطر يمدلك حاجة. السطر الأول مدلنا الحصر، في الثاني مدلنا المجال، في الثالث مدلنا المسافة، في الرابع عندنا قيمة مطلقة باختصار شديد. هذا وحده عليه 6 نقاط. هذا تمرين رائع استحسان، معناتها اللي يجاوب عليه عنده نقطتين إضافيتين. إكس و إيكغيك تمرين يطلب شوية ذكاء. إكس و إيكغيك عددا حقيقيا موجبان تماما، بمعنى إكس موجبة و إيكغيك موجب تماما. هاك واش قال لك؟ قال لك بين أن اثبت صحة متباينة هذه صح، ومن بعد تستنتج. يعني كنت براهن على هذه تقدر تستنتج لي هذه. شوف هو واش داير لهذه بعد كاع هذه وصاي. اوكي هاي نبدا. بون نحل. هاكا نفكركم بحاجة اللي تحصلنا في الفروض. شوفوا يا جماعة، كون يبدو لنا في المعطيات، تذكر كون يبدلك في المعطيات يمدلك الأ والبي، تسمى الأ والبي أما عندك ديجا أ وبي. المطلوب المطلوب واش يقول لك؟ مطلوب يقول لك لقى لي سي و ار، سي و ار. هاك هذا كما السطر الاول والثاني. ركز هيا من العمل. هنا كيفاش تلقى انت سي مع علاقه سي و ار، يعني باختصار شديد ا و بي. سي هنا هاي الطريقه، سي تساوي المجموع على 2 ا زائد بي على 2، و ار هو الفرق على 2، هو الفرق على 2 كبر ناقص صغير بي ناقص ا على 2 باختصار شديد. تسمى دوكا نسبه تملا الفراغات تاعك تا هذه تاع السطر الاول والسطر الثاني. هاو كيف تجاوبني. هاي ابدا السطر الاول. هاي كيف دي اكس محصوره ما بين ناقص 1 و 5. اكس اكس محصوره ما بين ناقص 1 واش ثاني 5. هاك ما معناه؟ هذه نقدروا نرجعوها مجال، معناتها اكس ينتمي الى المجال ناقص 1 ماذا و 5. خلاص تسمى الأ تاعك هنا. الأ تاعي وشي هو؟ الأ هو ناقص 1 والبي وشي هو؟ هو 5. هيا حساب سي و ار. سي وش يساوي؟ أ زائد سبب الكثير باتباع، سي تساوي أ زائد بي على 2 ناقص 1 زائد 5 على 2 تساوي ماذا؟ 4 على 2 وش تساوي لنا 2. بالنسبة لآر، وش يساوي لنا؟ الفرق على 2، بمعنى بي ناقص أ على 2 الثاني ناقص الأول، هذا ناقص هذا، بمعنى 5 ناقص ونكتبها طول زائد 1 على 2، 6 على 2 النتيجة كم تساوي؟ 6 على 2 ضرب التفاصيل وش تساوي لنا؟ 3 تساوي 3. إذا سي يساوي 2 و ار يساوي 3. نروح نملأ الفراغات. هاي هنا نكتب إكس تنتمي إلى المجال ناقص 1 ماذا؟ 5. داكور.
السي تاعنا سي كي قلنا هاي 2 مجموعة على 2 بمعنى 2 تكتب المسافة بين إكس والسي اللي هي 2. السي هو اللي يجي داخل الأقواس حذاري أقل أو تساوي الآر تاعنا كم يساوي؟ يساوي 3. شوف لهنا كمعلومة بسيطة كيف تعرف بلي الكتابة تاعك هادي صحيحة ولا غلطة في ثواني. هنا كنت تقول هكا 2 ناقص 3 كم تساوي؟ ناقص 1. 2 زائد 3 كم تساوي 5. راك صحيح. كمل بالضمان. تسمى املأ الفراغات وتحقق ما ديريش ما تغلطناش. القيمة المطلقة تاع اكس واش هو السيسك هنا؟ والسيسك على سي تعكسو اكس ناقص 2 أقل تساوي ماذا؟ 3. يعني إلا كان هنا 2 هنا تكتبها ناقص 2، إلا كان هنا ناقص 2 هنا تكتبها 2 والآخر باختصار. هيا بطريقة مماثلة يا جماعة هاد نقول الفراغات هادي هاي جاوبونا هكا باسكو طلب لك التعليلة. هيا السطر الثاني واش بدلنا؟ هيا إليك الخط. واش قال لي في السطر الثاني بدلنا مجال، بدلنا إكس ينتمي إلى المجال 0.4. ما معناه؟ أعطينا الكتابات الحصر. ما معناه؟ معناتها إكس محصورة ما بين 0 و4. واش هي؟ السي تاعنا واش تساوي؟ السي تاعنا واش تساوي؟ تساوي أ زائد بي على 2. هو الأ تاعنا هذاك بمثابة ماذا؟ بمثابة 0 والبي بمثابة 4. إذا 0 زائد 4 على 2 على 2 الناتج هذا تساوي 1. بيان هنايا ار يساوي بي ناقص ا والبي هو ا. 4 ناقص 0 على 2 واش تساوي لنا؟ 4 على 2 تساوي كم تساوي؟ حطوها تساوي 2. داكور. تسمى هنايا السي خرج ضد الار، السي بعد هو ار. داكور. هاي إذا هنا إكس محصورة ما بين 0 و4. المسافة ما بين إكس و ار أقل تماما باسكو هنا محقناش تساوي. هاي السي تاعك خي واش قلنا؟ قلنا هنايا 4 على 2 كم تساوي؟ عفوا 4 على 2 كم تساوي؟ تساوي 2. ديروش علياني شوية مريض. هنا 4 ناقص 0 فيها 4 على 2 تساوي 2. قلنا السي هو 4. إذن هنا واش عندي 2. هنا نرجعها قيمة مطلقة تاع إكس ناقص 2 أقل تماما من ماذا؟ من 2. حاب نعرف إذا كان الخدمة صح ولا غلطة كيما درنا قبيل. 2 ناقص 2 كم تساوي؟ تساوي 0. 2 زائد 2 كم تساوي؟ 4. عملك صحيح. داكور. أوكي. بالنسبة لهذه المسافة ما بين إكس و سي، درك هنا جماعة بدونا مسألة عكسية، ندير مسألة عكسية، عندي سي وعندي ار وعندي ار. هنا كما كنا نتحققو قبيل، تسمى باه تلقى ا هو سي ناقص ار، باه تلقى بي هو سي زائد ار، وخلاص هذا ما كان. دوك نكتبوها، نكتبوها خير، ومن بعد نملؤو الفراغات باش تجي الخدمة مسكونة. هاهي تذكر كون دوكا بدنا العكس. كون بدنا العكس من العمل. دوكا في المعطيات يمد لنا سي و ار، سي و ار هادو عندي، ويطلب لي في المطلوب يطلب لك ا بي. نتا هادو باه تملأ الفراغات تاع السطر 3 و 4. داكور. هاي السطر الثالث. السطر الثالث السي تاعنا سي واش يساوي لنا؟ ناقص 2 اللي داخل الأقواس هو سي. القراءة تاع سي يا جماعة قراوها منا باسكو هنا يتعكس. تقول هنايا سي واش يساوي لي؟ ناقص 2 هو ار واش يساوي لنا؟ 15. دوكا انت باه تلقى انطلاقا من سي و ار تلقى لي ا و بي، دير في حسابك بلي اكس راه محصور ما بين، هنا ما كانش تساوي ولا كاينه محصور ما بين سي ناقص ار و سي زائد ار. الفرق والمجموع باختصار شديد. إكس محصورة ما بين الفرق والمجموع. الفرق هذا هو سي ناقص ار، وسي زائد ار هو المجموع. خلاص هذا ما كان سهلة خلاص. دونك السطر الثالث كيف نملؤو فراغات؟ تسمى الأ تاعي هي سي ناقص ار واش تساوي لنا؟ السي تاعنا واش هو؟ ناقص 2 ناقص 15 واش تساوي؟ ناقص 17. والبي
وش تساوي ناقص س زائد ها ماذا تساوي ناقص 2 زائد 15 وش تساوي هنا 13. سي بون. الكتابة تاع المجال وتاع الحصر هاي سهلة. هاي دونك هنا هذه قلنا هذا هنا يتعكس قيمة مطلقة تاع إكس ها زائد 2 أقل تساوي 15. هنايا إكس ينتمي إلى المجال الأ تاعنا بدا لقيناه سي ناقص ار واش قلنا ناقص 17. هذا ناقص هذا ناقص 17 وهذا زائد هذا كم يساوي 13. هنا تكتب لنا الحصر تاعنا إكس محصورة ما بين ناقص 17 و 13. سي بون. هاي حذارية هنا حدا ما نخرجوش السي منا السي قلنا هنا تعكس. هنا واش نقول المسافة ما بين إكس و 3 على 2 أقل تساوي ماذا 7 على 2 7 على 2. هيا بطريقة مماثلة معليش الله نكتبوها خير. نلقوا الفلافات تاع السطر رقم 4. السطر الرابع السي تاعنا السي قداه والار قداه. السي والار نقراوهم من هاو السي وهاو ار. سمى 3 على 2 7 على 2 3 على 2 7 على 2. هاي عاود الحساب. تاعنا واش تساوي سي ناقص ار 3 على 2 ناقص 7 على 2 ماذا تساوي ناقص 4 على 2 تساوي ناقص 2. 3 على 2 زائد 7 على 2 واش تساوي لنا 10 على 2 كم تساوي 5 تساوي 5. بيان اوكي. دونك هنا واش نكتب إكس ينتمي إلى المجال الأ تاعي واش هو ناقص 2 والبي تاعنا واش يساوي 5 يساوي 5. هنا واش نقول إكس محصورة ما بين ناقص 2 ماذا و5 مفهوم يا جماعة. واجدو نشوف باش تقيم راك باش تقدر تقيم راك اسكو راك في المستوى ولا لا. هنا لازم تقرا هكا من اليمين لليسار ومن اليسار لليمين تسمى تلقى النتائج مليح. كنحبو نقراو هكا باختصار دي سطر نفهمو قلتو سي بون مبروك عليك. شوف لهنا انت باش تنتقل من هذه لهذه خلينا نقولو المجموع على 2 الفرق على 2 باختصار شديد. المجموع على 2 الفرق على 2 ناقص 1 زائد 5 فيها 4 على 2 كم تساوي 2 هاي 2. كي تقول الفرق 5 ناقص 1 تسمى 6 على 2 كم تساوي 3. سي بون. في الاتجاه هكا تعرف تقرا. اتجاه دوكا المعاكس هنا كي تقول 2 ناقص 3 ناقص 1 2 زائد 3 كم تساوي 5. داكور. هي باش تفيريفي الجدول تاعك انت باش تحقق من صحة النتائج كامل في ثواني. اقرا بالمسألة العكسية خير. قراها العكس خير باش تعرف خدمة مليحة ولا مش مليحة. ما ديريش تعود تغلط كيما هنا. قبل ما ندفع الورقة حاب نفيريفي الخدمة تاعي نراجع. 2 ناقص 2 كم تساوي 0 2 زائد 2 تساوي 4 هاني مليح. واش عندي هنا ثاني عندي ناقص 2 ناقص 15 ناقص 17 ناقص 2 زائد 15 كم تساوي 13 مليحة. 3 على 2 3 ناقص 7 على 2 باش تجيك ساهلة. ناقص 4 على 2 فيها ناقص 2 3 زائد 7 فيها 10 على 2 كم تساوي 5. خلاص تدفع النقاط ضامن عندك عندك 6 على 6 نقط. داكور اوكي هذا صاي. صراحة نجاوبو على الاستحسان هذاك. شوف هنا قالك إكس استحسان واش عندي إكس موجب و إكغيك موجب. هاك ركز بيان أن 1 على إكس مربع زائد إكغيك مربع أقل أو يساوي 1 على 2 إكس إكغيك. ركز معايا مليح. دوك انت يا جماعه على حتى النماذج هذه صعيبه على حتى صعيبه. المشكله مش بالصعوبه المشكله في البدايه. ما عنديش حاجه نبدا منها. هات لنا حاجه نبداو منها هذه انت ما توحيش عليها. نعطيك انا طريقه رائعه. انا نعطيك طريقه رائعه تقدر تتبعها في اثبات صحه متباينات ماشي شرط في سنه اولى ولا ثانيه ولا ترمينال. هات برك اي متباينه هنا تقدر تتبع الطريقه هذه. هاي فكره رائعه لإثبات صحة المساواة.
نسهلها لك خلاص. المشكلة هنا في البداية، أنا قاعد نقول لك المشكلة هنا أو في البداية. المشكلة هنا أي في البداية منين تبدا. هذا هو المشكل. واش ندير أنا هنا؟ شوف واش دير. انت ماذا بيك تلقى له هادي تقول له ما هو المطلوب، تبدا له من هنا. واحد على إكس مربع زائد إكغيك مربع أقل أو تساوي واحد على 2 إكس إكغيك. هاك وتكتب له وهو المطلوب، هاكا وهو المطلوب. انت مادام إكس إكغيك خي موجبين تقدر دير جداء متصل نورمال. يعني هذا شوف معايا ولا قلب. كي تقلب واش راح يصرى؟ ما ديرها جداء متصل ولا والو. أقلب لنا كي مقلوب هادي خي كيتقلب خي تبدل واش راح تلقى إكس مربع إكس مربع زائد إكغيك مربع أكبر يساوي ماذا؟ 2 إكس إكغيك. داكور أوكي عندك الحق. كون تقلبها تلقى هادي راح أوكي. هاي رجع المسار شحال صفرية. إكس مربع زائد إكغيك مربع ناقص 2 إكس إكغيك أكبر يساوي واش؟ صفر. واش هذاك الكتابة هذه متطابقة شهيرة. واش تقول لي انت؟ تقول لي إكس زائد إكغيك الكل مربع عفوا ناقص إكغيك الكل عندي ناقص هنا ناقص إكغيك الكل مربع أكبر يساوي ماذا؟ صفر. أكبر يساوي واش؟ صفر. واش رايك في الهضرة هذه؟ هنا من أجل إكس موجب عندي إكس موجب وإكغيك موجب. واش رايك في القوس مربع؟ خي يكون يا موجب يا معدوم. يا موجب يا معدوم. داكور. قال هنا من أجل إكس أكبر من صفر و إكغيك أكبر من صفر. دوكا انت هادي ما توحيش عليها بلي تبدا له من. دوكا حنا كنقراو الإجابة ساهل. لأن أجل إكس موجب إكغيك موجب نقراوها هكا. ما نحوسوش بديت منا ولا بديت منا ما يهمنيش. أنا المهم البداية تاعك راه حاجة منطقية نحسبها لك. إكس ناقص إكغيك المربع أكبر يساوي صفر. خي صح كاينة منها. انت كي صربع تلقاه هي موجب أو معدوم على الأقل تكون وحدة فيهم صحيحة. نشر إكس مربع زائد إكغيك مربع ناقص 2 إكس إكغيك أكبر يساوي صفر. من بعد واش درت؟ نقلت هذه هنا. ومن بعد واش درت؟ قلبت ولقيت لك النتيجة وندير علامة ساعي. هذه هي الحيلة. تصلح ديما هذه الطريقة هذه صالحة دوما. تسمى البداية من هنا. هاك انت بدالو انت بدا هكا البداية من هنا. والأستاذ يقرا هكا. يقراها هكا. والأستاذ يقرا هكا. يقرأ من هنا. خلاص. هو ما يحوش عليك. أنا المهم تكتب لي الإجابة صحيحة تدير علامة والسلام. دركا قالك استنتج. هادي نورمالمون تلقاوها. استنتاج ماذا؟ إكس زائد إكغيك قسمة إكس مربع زائد إكغيك مربع أقل يساوي واحد على 2 في واحد على إكس زائد واحد على إكغيك. دوكا هادي تبع تستنتجها. سمع عندها علاقة بالسؤال السابق. حنا واش اللي درنا؟ برهنا سابقا أن واحد على إكس مربع زائد إكغيك مربع أقل أو تساوي ماذا؟ واحد على 2 إكس إكغيك. دوكا هو واش دار هنا؟ هادي خرجت له هادي. شوف مع الطرف الأول. هنا عندي واحد على إكس مربع زائد إكغيك مربع. شوف هو واش عنده. عنده إكس زائد إكغيك. سما واش دار؟ فهمني واش دار. هو ضرب الطرفين. سما هنا نضرب الطرفين في إكس زائد إكغيك. خلاص هذا ما كان نجد. علما ان اكس موجبه جماعه واكغيك موجبه ولازم يبدا المعلومه هذه. كون يخليها هكا كنولي عندي حالتين. سما قد يكون هذا المجموع موجب قد يكون سالب. مادام هو قال لي اكس موجب واكغيك موجب سما عندك حاله واحده. سما ضرب وحافظ على الاتجاه. ماذا نجد؟ يعني هكا يا جماعه باش تفهموا. هذه كيضرب في اكس زائد اكغيك حتى القوس. القوس هذا يعود على البسط تاع الكسر الاول على البسط تاع الكسر الثاني والسالب. هو خلصت بعد. اذا ماذا نجد؟ إكس زائد إكغيك قسمة إكس مربع زائد إكغيك مربع أقل يساوي إكس زائد إكغيك على 2 إكس إكغيك. بيان شوف معايا. درك أنت هنا واش دير؟ هاد الطرف هادو خرج بصح هذا ما خرجش كيما تاعو. واش دير دوك انت؟ هنا فصلنا الإكس يدير المقام تاعو والإكغيك يدير المقام تاعو. شوف هو فصلهم. هنا واش تقول إكس زائد إكغيك. هذا المهم ما تحفظليش وخلاص. إكس مربع قسمة إكس مربع زائد إكغيك مربع أقل يساوي كل واحد يدير المقام تاعو. واش عندي؟ إكس على 2 إكس إكغيك
زائد إيكغيك على 2 إكس إيكغيك. نورمال رانا فاهمين. هادي الإكس يا جماعة خي تختصر، هادي إيكغيك خي تختصر، بيان. واش راح تصير؟ الناتجة ها واش راح نلقى؟ إكس زائد إيكغيك قسمة إكس مربع زائد إيكغيك مربع أقل أو يساوي واحد على 2 إيكغيك زائد واحد على 2 إكس. خرج واحد على 2 كعامل مشترك وخلصت بعدين. وكي قلت الإجابة تاع السؤال الثاني. ها إكس زائد إيكغيك على إكس مربع زائد إيكغيك مربع أقل أو يساوي ماذا؟ واحد على 2 في واحد على إيكغيك زائد واحد على إكس. نجمعو تبديلي. تقدر تزيد لنا هادي إكس زائد إيكغيك على إكس مربع زائد إيكغيك مربع أقل أو يساوي واحد على 2 واحد على إكس زائد واحد على إيكغيك. داكور. وهو المطلوب. هذا هو نموذج رائع للاختبار تاع تلاميذ مستوى سنة أولى ثانوي. تمت المعلومات. نلتقي الحصة القادمة في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.